ال quiz نقول لكم برك باللي فريق تاع نسيم جندر هو داير حاله ورابح بزاف. équilibré، c'est bon، équilibré، oui، équilibré، puisque كاين ساره اللي بغى. équilibré ولا هي ما تعرفش équilibré. alors قولوا لنا شكون هذا اللاعب؟ فرقاني. non. مزيان. non، نعاونكم، كان entraîneur في CSC. عايب. ماشي العيب. inspecteur طاهر هذا. عاشور نجار، مدرب شباب قسنطينة في سنة 1986. ما عقلتوش، معليش. شكون هذا اللاعب؟ بلي بالاخر. زيتوني. دلالو. non. دريش، non. non. لعبها في المولودية. او جمال جيبو تاع. والله ما شفت له هذا. les années 90، même تا normalement تجيبو. Oh, déjà, c'est Mouloudia, ça, c'est quoi comme tenue؟ عرفتوش؟ attaquant. non، مدافع. محمد عرفتوش؟ محمد شروق، مدافع مولودية الجزائر في سنوات التسعينات، années 90، صح؟ ما لعبش بزاف. قولوا لنا شكون، normalement هذا تجيبوه، شكون هذا اللاعب؟ بايلاش بايلاش، oui. باي. برافو. مقران بايلاش، قلب هجوم شبيبة القبائل في سنوات السبعينات. 1-0. شكون هذا اللاعب؟ normalement تجيبوه aussi. بلايلي. ليلي في البرج. جابوه مالو بلايلي، يوسف بلايلي، لاعب فريق الترجي التونسي، و normalement يكون normalement convoqué في اللي لعب نعم مقابلة الطوغو. قولوا لنا شكون، alors لازم je précise شكون هذا الفريق، voilà، faut préciser. يا برافو. تمسان. جابها، برافو. oui، بوعلي. WMT، WMT. وداد تلمسان في اي سنة؟ 92. 90، قريب في 90. 2-1. شكون هذا الفريق؟ بوفاريك. برافو، exactly. فريق بوفاريك في اي سنة؟ اي سنة؟ 92 exactement، في 1992. 2-2. لا لا، c'était الفريق، شكون هذا الفريق؟ اجاكس، فينور. برافو. شكون اللي قال الاول؟ اجاكس ما سمعتش، donc شكون اللي؟ عطينا حنا. OK، 3-2. 3-2. شكون هذه المقابلة؟ و normalement تعطوني ال résultat. بورتو، بورتو سيلتيك دي. بورتو سيلتيك. لا لا، معليش، بول. بورتو سيلتيك. سيلتيك دي. هو انا قلنا شحال ال résultat؟ ديكو ديكو. résultat. ديكو، oui. 4-0. la finale تاع 2003. exactement. la finale تاع 2003. لا لا، non، احنا قلنا. حنا صبرنا. معليش، نعطيكم 3 points. 3-3، سيلتيك ضد بورتو. صورة أخرى. على بالي. Algérie كاميرون. لا، شكون اللي قال له؟ شكون اللي قال له؟ Algérie كاميرون. شحال النتيجة؟ شحال النتيجة؟ كنا 4-2. شحال النتيجة تاع Algérie كاميرون؟ انا je sais pas. 1-1. Exactement، هدف مقابل هدف، 4-2. انت قلت زياني، انا قلت Algérie. انت قلت زياني. شكون اللي سجل الهدف؟ زافور. سجل الهدف. زافور. زافور، exactement. ولا ناكلوا باطل ولا. الصورة الأخرى. Algérie Côte d'Ivoire. non. ملاوي. non. ليبيريا. non، Algérie مالاوي. non. كيف non؟ كاس افريقيا 86، نعاونكم. Algérie Zambie. لا لا، قولي شكون اللي حاكم. ما تسمعش يدخل هذاك، شفت les réponses على بوز. والله ما شفت. Algérie Zambie. شحال ال résultat؟ شحال score؟ 86، 0-0، 0-0، 0-0. j'étais là، j'ai كنت présent، شبيك؟ داروا 4. اسكندريه، في اسكندريه هذه، في ال stade d'Alexandrie. شحال راكم في score؟ 5-4، 5-4. 4-3، 4-3. 4-4، 4-4، 4-3، حنا 4-3، هما 3. لا، je peux اسمعي، je peux te préciser هذا باللي هذا c'est le premier match، هذا c'est le premier match. لعبنا مع المروك 0-0. من بعد خسرنا مع الكاميرون 3 3. OK، شكون هذا اللاعب؟ كازوني. 4 مقابل 4 ورانا، لا لا، 4 مقابل 4. 4. شكون؟ mais ça va، بريدي انت بشري انت. معليش معليش معليش، نقولوا 4 مقابل 4. قعدت آخر صورة، اللي يجيبها يفوز، معليش. لا، 5 4، لا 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 لا. شكون هذا اللاعب؟ هذا كاين في سوشو، لا لا، في سوشو. سولاري. ماشي سولاري، ماشي سولاري، international français. ريال مدريد. ماشي. لا لا لا. espagnol. espagnol، إيه. Première lettre. سولاري، فرنانديز. Première lettre. تيكا عم بالي تاع عم بالي، لا. فوزي. عم بالي. انا قال ما لعبش بزاف في ريال مدريد، donc. Bon، فوزي ايميليو، معليش، اليوم تعادل في غياب، معليش. احنا.